على بركة الله نفتح الجلسة. ملف رقم 9، 18 نوفمبر 2016. الماثل في قفص الاتهام هذا اليوم هو المسمى والمدعو عادل الميلودي بصفته فنان شعبي. عادل الميلودي، شكرا على الاستجابة للدعوة أو الاستدعاء بلغة قفص الاتهام. جيتي. مرحبا السي رمضاني، انت راه حصل لنا الشرف نكون عندك هنا. انا نهار كبير هذا، اقسم بالله. الله يكبر بك السي عادل الميلودي. كيعجبوني هاد المواضيع اللي هما يعني كيتطرقوا على داكشي اللي شي وحدين ما كيفهموش، ولكن كتبين لهم الواقع. كما كنقول لك دائما، الحقيقة في دقيقة كلشي ديال الله. الحقيقة في دقيقة كلشي ديال الله. حنا غنشوفوا هادشي السي عادل الميلودي اليوم بصراحة مغامرة معاك وبيك. مرحبا. لانه كيف بزاف د المرات شحال من واحد غادي يسبني وشحال من واحد غادي يقول لي هبطتي ال niveau، ما لقيتي شكون تجيب، جبتي واحد حمق مسطي تافه. Normal داكشي جاري بالعمل، المعيور فينا يتكيسوا علينا داكشي ديال نديروا النية على كل حال. واللي اللي عليها اليوم معك السي عادل الميلودي اللي كيجي عندنا القفص ديالنا كنتفاهموا معاه على اللاءات الثلاث، ثلاثة ديال لا خصنا نتفاهموا عليها عاد كنبداو ال service ديالنا. أولا لا لرفض الجواب، غنسولك غتجاوبني. مرحبا. ثانيا لا لطلب الشهود ولا الدفاع، أنت بوحدك تحمل مسؤوليتك. وثالثا لا للغة الخشب، لغة الخشب هي داكشي ديال ال contreplaqué ما عندنا ما نديرو. متفقين ولا كاين شي اعتراض؟ لا، لغة الخشب كنبنيو بها الشراجم، حنا كنبنيو بها الشراجم. ولكن لأنه سميتك عادل الميلودي يا السي عادل غادي نزيدك رابعا لا للسبان، ما تسب ليا حتى شي حد هنا. الحمد لله. لا، السبان كيكون في وقته. اي انا كنسب اللي كيسبني. وخامسا لا اللي تخسر الهضرة. ما كايناش، انا عمري خسرت الهضرة. راه ال live ديالي انا كاع ما كنخسر فيه الهضرة. شوفوا كان اقسم بالله راه انا كنعاير ولكن ما كنخسرش الهضرة. وسادسا بلا ما تجبد الاسماء ديال الاعداء ديالك، الله يرحم بها الوالدين، لانه غدير لي العيب مع عباد الله. دابا الحمد لله ما بقاوش عندنا الاعداء، دابا كلشي ديال الله. كلشي ديال الله. تصالحتي مع الناس، كلشي تصالحت. اذا نبداو ال service. عادل الميلودي، القشابه واسعة ولا ضيقه؟ شوف القشابه ديال الميريكان. شوف انت اللي قلت لك الميريكان الاولين، يعني راه كاين واحد 70 XL، راه داكشي ديال الله كبيرة مزيان. اقسم ان اقول الحق ولا شيء غير الحق. عادل اقسم بالله العلي العظيم ان اقول الحق ولا شيء غير الحق. اذا فتحوا المحضر ونبداو بالتحقق من هوية المشتبه في عادل الميلودي بن محمد بن عبد السلام الخطابي، وبن الوالدة الله يرحمها بنت امينه بنت محمد، الى اخره داكشي الى اخره. واش الميلودي الاسم الحقيقي ديالك ولا غير اسم فني؟ لا، هذاك الاسم الفني الميلودي. انا يعني الناس اللي سماوني الميلودي مع درت واحد الميلودي وليت كنخرج يقولوا الميلودي. راه الميلودي. واش سميتك انت؟ سميتي عادل الخطابي. عادل الخطابي. وكاين جزء من الجمهور ديالك اللي ما عطاكش اللقب ديال الميلودي، سماك بشي شاب شي حاجة. شاب حمار. اييه. هما شاب حمار، راجل يكون حمار زعما. الحمار باش تكون حمار خاصك تقرا 7 سنين من مور plus ديال الباك عاد باش يولي حمار. انا فرحان حيت انا حمار، حمار وافتخر. فين كاين المشكل؟ هذه الميلودي شوية عليا. يلاه بادين. كيفاش كتفتخر بانك حمار؟ هذه ما عمري سمعتها شي حد. الحمار براسو ما كيفتخرش بانه حمار. الحمار هذه الكلمة ديال الانسان. دابا انا كنعرف اي انسان ونتحدى اي واحد، حيت انا ما نجبد الاسماء الاول، نتحدى اي واحد كان قال والله حتى انا حمار بالله، كون سحبني كون درت هذه. اذا هذه كتقال سالات الحفلة. علاش غنبقاو نكذبوا على بعضياتنا؟ راه هذا هو الواقع. اذا انت تفتخر بانك الشاب الحمار. الشاب، لان الحمار هو اللي دار معايا مزيان على بزاف ديال القنوات وبزاف، لان الحمار هو اللي شهر، هو اللي دار عادل الميلودي. هذاك الحمار كان الله يكثر خيره وكنموت عليه، كنبغيه من هذا المنبر. هذا المنبر خصوصا، من هذا المنبر. عادل الميلودي، شحال في عمرك؟ عمري 45 سنة. 45 سنة يا اخي، وكتبان لي باقي، ما بغيتش نقول صغير، باقي مبرهش شوية. Normal 45 سنة، لان الله سبحانه وتعالى خلق كل واحد باش يدير اللي في راسو. حيت حنا هنا ماشي في ما كنقولش المغرب انا، لان هنا كاين المغرب، كاين الجزائر، كاين بزاف، يعني كيشوفوا غير بنادم مالو. ولكن الناس ديال الغرب ما كيشوف حتى كل واحد كيديها في راسو. كنشوف انت فان دام دابا شحال عندهم من عام، تبارك الله، عرفتي راه كبير وباقي كيدير ال style هنا وكيدير هنا وقال. لكن انت كلك style ات، سروالك مقطع، لحيتك فيها اللعيبة، طريق وطنية وجهويه. انا فرحان براسي. راسك ما عادش داير لي تما. ما والو، داكشي ديال الله. تبوكي حاجة في شكل. Normal. ال style هذا اللي عندك انت واش كيتناسب مع 45 عام؟ كيتناسب معايا انا وكيتناسب مع 45 عام، كيتناسب مع عادل اللي في يديك ومع خاتم ديالها انت، خاتم ديال فيليب لاين. الله معزز مكرم، داكشي ديال الله، هذا داكشي ديال الله. لا لا مالي داكشي. شوف عادل عايش حياة سعيدة احسن من دوك الناس اللي لابسين عاديين، دوك الناس اللي عندهم 45 عام ومقادين، لانهم هما ما عندهمش، ماشي ما عندهمش المعنويات، لا الماديات، ما عندهمش الافكار اللي عندي انا. لان الافكار عندك انت ديالي الافكار فيلسوف انت تبارك الله. الافكار ديالي كنعيش بها ومعيشاني ومعيشه لي العالم اللي معايا. غنشوفوا هذا الشيء كامل، نكملوا التحقق من الهوية. قلنا 45 سنة، فين زاديتي السي عادل؟ زيادة وخلوق في الحي المحمدي وفي كازا، انا ولد روش نوار في مدينة الدار البيضاء. فين ساكن؟ حالا وحاليا مدينة القنيطرة. مدينة القنيطرة، اش داك تما القنيطرة؟ انا مع القنيطرية، انا ديال القنيطرة، انا الخبز داني تما باش تزوجني تما. الخبز كاين تما، المراة اللي بداتك ولا الخبز؟ لا لا الخبز، لا باش انا كيفاش خاصك دابا تشوف، خاصك تعرف العادل كيفاش وصل القنيطرة. كيفاش وصل؟ راه عادل كيفاش وصل؟ عادل انسان كان خدام بحال ايها الناس، كان خدام غير في قهوة عادية، يعني كان قهوة. واحد النهار انا بغيت نمشي للقنيطره، بغيت نمشي لكازا، كنت خدام انا في نقول لك في العرايش، ومشيت لطنجه باش ندبر على خدمة، يعني نخدم ماشي في الغنى، راه ما كانت علاقة بالغنى. كنتي كتسربي في قهاوي وكتبيع ال détail و normal داكشي عادي. غير انا بغيت نمشي، بغيت نبدل، بغيت نمشي لكازا نشوف عاوتاني، بعد نرجع لكازا للبلاد. فاش ما عنديش باش نخلص ال train normal، ما عنديش باش ما كانش فلوس، ما عنديش. واخوك مسكين اللغة ديالك ما كانش دايرة. كيفاش بغيتيني دابا ما نديرش هاد المشطه وما نعيش الحياة السعيدة؟ ما حيت ندير خوك غادي كنتي محروم. محروم. دابا انا كنعيش شحال هادي ما كانش عندي صباط واحد، ما كان صباط كلا تقطع كنعاود نعاودو، لكن دابا عندي بيت ديال الصبابط، عرفتي راه داك الشيء اللي داز عليا كنعاود. ولكن صبابطك انت راه بشكل ماشي مشكل. مشيتي للقنيطره، علاش خرجتي من كازا من الدار ديال الوالد؟ لا دابا المشكلة هو ان الوالد الله يرحمه ماتت. الله يرحمه. الوالد الله يرحمه ما تزوج، ملي غيتزوج الوالد ما يمكنش تجلس مع مرت الوالد، لا يمكن. اذا خاصك شنو دير؟ خاصك نوض دبر على راسك، خرج قلب على راسك. واحد انسان منهم انا خرجت قلبت على راسي. المهم بقيت من كما كملت لك بعدا، مشيت لطنجه، من طنجه الوالد باقي ولا كلشي مشى، ما بقى لا والد لا والده. قلت لك سميتك ولد من؟ قلتي لي ولد فلان بن فلان بن فلان. ملي سولتك على الوالدة قلتي لي الوالدة الله يرحمها. الوالدة ما ترحمتي على الوالدة؟ لا حيت ما سولتينيش على الوالد. كنسول انت دابا سولتيني على الوالد قلت لك الله يرحمه. Normal الوالد الله يرحمه. مشى عند الله والعلاقة ديالكم مزيانه؟ الحمد لله الحمد لله. شوف عادي انت مسخوط؟ الحمد لله ما عمري ما كان مسخوط، والوالدين هما الفوق وبالرضا ديالهم باش غادي خوك عادل الميلودي باش غادي، اقسم بالله الا بالرضا ديالهم. الحمد لله مرضي امي ومرضي با، هذا هو الواقع. النهار اللي ماتوا بجوج حضرت لهم بجوج، ومهم هذوك الناس كنت انا هو الصغير في الدار وعزيز عليهم، وباقي الان هما عزاز عليا الله يرحمهم ساكن. هذا هو الحمد لله مرضي ومرضي حتى الموت. الله يرحم الجميع. ساكن في القنيطره شي دويره فيلا شنو عندك؟ في القنيطره عندي ساكن دابا في البارتما. يعني انا عندي جوج بارتمات، عندي جوج بارتمات، وعندي واحد فيرما الحمد لله راه هكا، وعندي واحد فيلا راني خدام كنبني فيها دابا. درتي لاباس فريس. وراه كيفاش كتقول لي ما ديرش هاد المشطه 45 عام ما نعيش الحياة، راه كنت محروم اخويا رضوان، كنت محروم، كنت مدقدق، كنت مسخسخ. علاش ما كانش كتنتقم دابا؟ علاش ما كانش كيسولوا في عادل الميلودي مسكين ملي كان شحال هادي لا يسمن ولا يغني من جوع. دابا راه عادي، راه دار داكشي بعرقو، راه غوت، راه تحارب، دار الحرب والقتال. راه من حقي ندير اي حاجة دابا وماشي شغل حتى شي واحد فيا. واش كاين السي رضوان ما كاين؟ وانت تعرف على كل حال. كملوا التحقق من الهوية. الحالة العائلية مزوجه كالسي؟ مزوج وعندي جوج ديال الابناء. جوج الوليدات. شحال في عمرهم؟ وليدات، واحد عنده 11 وواحد عنده 13. الله كتمشي لي بهاد الحوايج هادو. هذا هو القدوة، الوالد القدوة ديال المشطه ديال القوبع. هاد القوبع هما براسهم كنشري لهم هاد ال style هذا، اللي ما لبسوش ليا بحال هكاك ما يعجبنيش بحال هذا. تفلس الدراري من صغرهم الله يهديك السي. اقسم بالله الا ولادي هما الواعرين في المدرسة كاملين، هما ال numéro 1. وليدات عادل الميلودي، وليدات عادل الميلودي، وفرحانين بهم الاساتذة وفرحانين بهم المدرسة، ودراري مؤدبين وزعما كلشي معايا غيشوفهم غيعجبك الحال. صدقوه ما شبهوكش واقيلا. لا ما كيعرفوا لا غنى لا والو، ستيليين تبوكي زوينين اي حاجة والله العظيم الا ديما داكشي نيو ديما مسيرين. وانت قريتي شي بركة سي عادل؟ خوك عادل الميلودي قرا حد الشهاده. الشهادة الابتدائيه. الشهادة الابتدائيه، من تما كملت بالفلوس حتى ال quatrième. كملتي بالفلوس حتى ال quatrième، ومن بعد؟ ومن بعد سالات الحفله، لان انا بقى ال niveau ديالي ديال الشهاده، واخا ديك الفلوس كاملين، حيت كنخلص كننجح. كنتي كتخلص كتنجح؟ كننجح normal، لان في المدرسة ديال الفلوس ديك الوقت كتخلص كتنجح، ما كاينش مشكل. ما بقاش في الحال حيت ما قريتيش عادل الميلودي؟ لا، ما بقاش فيها الحال، لان القراية اللي قريت انا الحمد لله قريت قرايه ديال الدنيا، فهمتيني؟ راني قاري بلا قرايه وفاهم الدنيا على بزاف ديال الناس normal. انا عندي قرايه في الراس ماشي في الكراس. قرايه في الراس ماشي في الكراس. مهنة السي عادل الميلودي اللي في la carte nationale اجيري ليك، واخا يقولوا لي ما كيديروش la carte nationale فيها، ولكن شهادة السكنة ملي كتمشي عند البوليس. موسيقي، المهنة موسيقي. موسيقي، شنو هي الموسيقي؟ موسيقي عندك انت كنعرف موسيقي هو مارسيل خليفه، هو كاظم الساهر، هو بليغ حمدي، هو فلان، هو عبد الوهاب الدكاني، هو عبد الهادي الخياط، هما الفنانة، هما الموسيقيين، الفنانة الوارين. خويا رانا واحد منهم. اقسم بالله رانا واحد منهم. هذوك الناس باش فايتين، هذوك باش فايتين انا غير هذوك داروا لهم اعلام وقادوا لهم المسائل وصوبوا لهم داكشي، داروا لهم اشهارات ولا وارين. انا دير اشهار ماشي كنقارن، انا فايتهم دابا. عندي واحد العبارة ديال واش هذاك وجهك ولا كفاك غنستعملها اليوم. واش هذاك وجهك انت بحالك بحال كتقارن راسك وكثر كاع. بعد وهاب الدكالي، عبد الهادي بالخياط، بليغ حمدي، انا عندي كاتالوج، انا عندي كاتالوج. هو فيروز كاع؟ لا ما الفيروز، شوف هذا انا عندي كاتالوج الناس قدام، راه اي حاجة يقدر صباط قديم ما كتبقاش تعقل عليه. شوف عندك، انا عندي كاتالوج، عندي عادل الميلودي عنده ما يزيدوا على 1800 والصرف ديال ال disque. شوف هي 1800 والصرف هادو، يعني انا كنتحدى اي فنان في العالم عنده هذا العدد ديال الاغاني، كنتحداه، وكلمات والحان عادل الميلودي. واش فنان حيت عندك 1800 bricole ماشي اغاني؟ لا 1800، لان انا ال disque ديالي راه واصل للعالم الحمد لله. راه خدمت في تايلاند، عندي جمهور في تايلاند اكثر من تايلاند. ما تخلعناش السي. اقسم بالله انا كنقول شي حاجة اللي هي كاينه، راه ماشي كذوب. وحتى الحالة ديالك دابا ما شم ما داير داك الشيء ما والو. شوف انا ما كنشمش، انا كنضرب الجوانات، العالم عارفني كنضرب الجوانات، والجوانات امتى؟ من وراء العشاء، وراء العشاء افعل ما اشاء normal، هذه معروفة عليا القضية هذه، كنعيش. والله يعفو عليك السي عادل، يا ربي الله يعفو عليك. كتفتخر بهذه المآسي اللي كدير، الله يهديك. غادي نرجعوا لهذا الشيء، راه داك الشيء راه واقع اصاحبي، الواقع خصنا نفتخروا به كاملين. مرحبا. مهنة موسيقي بلا حياة بلا حشمه، كتقارن راسك بالعباقره ديال والعمالقه ديال الفن في العالم العربي. فينا هما مساكن، فينا هما وحتى راه فينا هما، راه العمالقة. جا سعد المجرد قال لهم انت باغي واحد، راه دار لهم كل ما عقل على تعقلوا عليه فين باغي. واش سعد المجرد داكشي اللي قالوا العمالقة كنهضر عليهم انت، سعد المجرد يكون غنى اكثر منهم ولا غنى بحالهم، ولكن راه كاينه اللباقه، كاينه واحد الحاجة اللي سميتها اللي سميتها هي انك تكون كاين، فهمتيني؟ ولكن انا سعد المجرد كاين باي طريقه السي عادل الميلودي تسمي راسك فنان؟ لا انا كاين، علاش؟ الحمد لله كاين. كل ما كانش كاين السي رمضاني ما تعيش عليا، ما جيتنيش عندك هنا. كاين لا ما كاين؟ كاين هذه القضية، ولكن كاين ما كيعنيش انك كاين بواحد الطريقة زوينة. non كاين بطريقة زوينة، الا كنتي شي وحدين كنبان لهم بطريقة خايبة، وكاين انا الحمد لله تساريت العالم باش راني كاين. انا نجيك عادل الميلودي، عندك شي سوابق قضائية؟ سوابق قضائية؟ عمرك شديتي، عمرك مشيتي البوليس déclara بك شي حد، شفرتي شي حاجة، ضربتي شي حد؟ نقدر نقول لك عادل الميلودي شدوني العشاء، شدوني مرحبا. ما انا ما شوفوا كان راك حلفتي باش تقول الحق. شكون؟ ولا شيء غير الحق، ولا شيء غير الحق. عمرك وصلتي للبوليس شي حد déclara بك، ديكلاريتي به؟ normal، ما كاينش. هنا في المغرب واش كاين شي حد ما كيمشيش للبوليس؟ هو مسكين كيما هضرنا عليه سعد المجرد راه غير كداو للبوليس، راه كلشي تيمشي. شي زبله مشيتي عليها للبوليس؟ انا غير دابزت. انا كنت دابز، انا كنت صغير قبيح، هذا هو الواقع. دابز لا ما بقيتش قبيح الحمد لله، ولكن دابا اللي جبدني ما يعني شوف انا كندافع غير على حقي. كندافع على حقك. شحال دوزتي عند البوليس ملي دابزتي وشدوك؟ شكون؟ دوزت عند البوليس، دوزت 3 ايام عند البوليس، 3 ايام عند البوليس، دوزت 3 شهور ديال الحبس. 3 ايام ديال البوليس و3 شهور ديال الحبس. وتصور دابا 3 شهور، اقسم بالله ولا اقسم الحق، اقسم بالله الا داوني ظلموني، اقسم بالله. ديك 3 شهور دوزتها في 91 1991. السيد وتقول لي ظلموني؟ لا انا ماشي يعطيوك دابزنا واخا. كنت انا وخويا، انا خويا انا حنا عطاونا 3 شهور، 3 شهور كنت انا وخويا. اييه فهمتيني. دابا هاد خويا جا واحد السيد قال لي خويا شي واحد كيبيع الحشيش هنا شي في العريش. كري فيك هاد المشاكل؟ ماشي انا راه غير جالس، انا ما على باليش. ناض هو، هما ثلاثة، وهاد ثلاثة واحد فيهم ولد العميل ديال الخميسات ديال شحال هادي. فهمتيني؟ ناضوا قال لك اسيدي، ناض الاخر قال لهم انا ناضوا يتحاماو عليه. واش ثلاثة يتحاماو عليا انا خويا؟ انا ندقدق امهم ثلاثه، انا ما على باليش، وعطيت لامهم انا نيشان. صافي فاش مشينا تما قال لك داكشي ديال la caution ديال 6 شهور ديال الحبس. على كل حال يعني عندك الوسخ، الله يعفو عليك. فينا هو الوسخ؟ انا واحد 3 شهور ديال الحبس وساري العالم، فينا انا الوسخ؟ الله لا خرجتي من المغرب تنهار سير على كل شيء. شهور ديال الحبس راه ما ساهلاش. فين دوزتي الحبس؟ دوزت في العريش. في العريش، كي داز الحبس؟ اللهم راه دار الحبس عاوتاني بلا انا راه كاينين ولاد الدر هنا، فهمتي؟ لان الوالد ديالي راه عريشي. عاد عندنا العائلة تما وكنعيش الحياة السهلة الحمد لله. والله العظيم الا دوزها بحال دوزها في الدار، اقسم بالله. بالصحة والراحه. الله يعطيك الحبس ان شاء الله مرة اخرى باش دوز. كتسمي راسك عادل الميلودي سفير التراث الشعبي، ياك؟ وبامتياز. وبامتياز. بامتياز. واش من نيتك؟ كيفاش من نيتي؟ دابا هادشي اللي كيغنيو الشعبي في المغرب كامل، جا عادل الميلودي بقصة شعره وهذا ال forme خلاوه. وتبوكيصاتي لحياته. لحياته. وتقطع سرواليه. تقطع سرواليه، قال لهم انا سفير التراث الشعبي المغربي وبامتياز. شكون سماك هذا السمية؟ سمى لي الصناجي، سعيد الصناجي اللي سمى لي هذه السمية. وخديتيها منه؟ خديتها منه لان سعيد الصناجي خويا نموت عليه. وما حشمتيش تسمي راسك سفير التراث الشعبي؟ اللي هو انا علاش سميتي راسك؟ لانني انا هو دابا الفنان الوحيد اللي كيغني جميع الستيلات. وعلاش كنقول لك راه وبامتياز؟ لان انا عندي تسعود ديال les styles، تسعود ديال les styles ما يقدر يغنيهم حتى فنان، حتى ما كايناش كاع. كنغني الراي. يقدر يغني شي واحد كيخربق. شكون؟ لا هنا باش عايشين بتخربيق، المخير كيخربق، شكون اللي ما كيخربقش؟ يعني اعطيني واحد ما كيخربقش، هي التخربيق الا كان زوين كيعجب الناس، normal. كاين دري صغار كتخربق عليهم كيموتوا عليك، كاين ناس كبار كتخربق عليهم كيموتوا عليك، normal. كتعترف؟ لا ماني كنكذب، علاش نعترف؟ هادشي راه كاين، هذا راه واقع، والواقع لا مفر منه. Normal. واقع لا مفر منه. سفير التراث الشعبي، علاش؟ لانه تسعود ديال الستيلات سميتهم. وعاد انني هاد الاغاني كنوصلهم لبزاف ديال الناس، الجاليات عالمية مغربية كاينه في اقطاب العالم، في قطب العالم، يعني فين ما مشيتي في العالم كاينه جالية مغربية. وعادل من دوك الناس اللي تسارى هادشي، علاش سموني سفير التراث الشعبي المغربي. من طيارة لطياره. من طيارة لطياره ولله الحمد، الاموال كاينه وكل شيء كاين وكاين الخير. الحالة المادية ديال عادل الميلودي مثلا كي دايرة؟ كاين الفلوس؟ الفلوس كاينه الحمد لله. شحال كتملك عادل؟ شحال في ال compte ديالك؟ في ال compte ديالي نقول لك واحد القضية ما تيقنيش. ما عارفش. اقسم بالله ما عارف، لان انا ال compte ديالي ما عندي حتى شي حاجة، انا عندي كل شيء محطو عند المدام، كل شيء هي المدام هي اللي مكلفة بالعالم الثالث. وهذا الشيء هذا بزاف ديال الناس كيقول لك لا عادل علاش كيخلي مرته دير ليه ودير ليه ودير ليه ودير ليه، هذا الشيء علاش. ولكن انا عندي اليقين التام بان المراة ديالي فهمتيني راه هي غاده بيا لقدام وانا مزيان مع الحمد لله. عرفتي قال لي كيف بدا يشكروا في مراتو عرفوا داير شي زبايل. غنجيو لهذا ال dossier. مرحبا مرحبا. انا الزبايل ديالي شحال غيكون تقريبا في ملكك السي عادل؟ ما نعرف والله. 100 مليون، 200، 300، 400 مليار، جوج، ثلاثة. مليار فين؟ هنا ديال المليار انا باقي ما وصلتش للفيروز باش ندير مليار. شتي قلت لك القضية صعيبة. اذا هما ما قالوا والو داو المريض. باش نقول لك الاعلام، باش نهضر بالهضره ديالي على صواب، هذوك الناس راه ما داروا والو. وداو الله يهديك، الناس اللي بغاو فيروز هذا راه غيشدوا لك الحجر. لا فيروز فنانة واقعية، واش انت انا كنهضر غير فنانة واقعية، فنانة. وفيروز ملي كتسمع الفيروز راه هي ما تقارنش راسك بها وبالناس الاخرين الكبار. ودابا انت اللي بغيتي تقارني ماشي انا قارنت راسي غير بعادل الميلودي. انا قارنت راسي بداك الشيء وبالحمار. وبالحمار الله يعمرها دار، بالافكار ديال عادل الميلودي. يعني انا غادي بعادل الميلودي فين غادي به راسو لقدام الحمد لله. اما بالنسبة لفيروز ولا عبد الحليم، هذوك الناس عالميين، هذوك الناس خلود، كتهضر شي حاجة خالدات. دخلنا عليك بالله، واش القوى العقلية ديالك سليمة؟ زعما ما مزعزعش، ما نزنزنش شي شوية؟ لا هو اللي كيهضر في الحق مزنزن. لا كنسول. ما كنظنش انا كيفاش كيهضر في الحق. ما عمرك مشيتي تعالجتي عند شي طبيب نفساني؟ لا بالعكس، الطبيب انا كنعالج، نقدر نعالج بزاف ديال الناس، كنعطيهم هذا الكلام اقسم بالله وكيسمعوا لي انا وكيديروا بكلامي انا وكيوليو مزيان. ومعانا واحد الجوج هما هنا في هذا الدار، قلت لهم النهار الاول ما ديروا شي حوايج، وداروا داك الشيء اللي في راسهم، وفي الاخر كيقولوا اخويا عادل كون ساعدنا كون سمعنا لهضرتك، وبصح ندموا. هذا هو الواقع. باش تعرف ديال الفلوس عادل الميلودي. شحال عندك الفلوس؟ والله ما عارف، اقسم بالله العلي العظيم ما عارف. واخا سيدي ما عارفش شحال عندك في المجموعة يكون شي بركة، ولكن شحال؟ كاينه البركة الحمد لله، كاينه البركة. عندك طوموبيل زوينة تبارك الله. الحمد لله. تمام، داكشي بالصحة والراحه. شحال كدير السهرات عادي المولودي؟ كل سهره على حسب، انا كنمشي غير على حسب. بين وبين. بين وبين على اقل حسب. ثمن شحال؟ اقل ثمن 20000 درهم. 20000 درهم. واكبر ثمن؟ واكبر ثمن 9 المليون. 9 المليون normal. باش تطلع دير لهم ديك اللعيبة هكا. وهو انا والاخرين كيطلعوا ب 30 و 50 مليون، اش كيديروا؟ كيديروا شي هكا، زعما هما كيديروا هكا بشي طريقه اخرى. كل واحد هكا ديالو صافي. كل واحد هكا ديالو. ما كيبانش انك كتنصب على عباد الله وصافي. مثلا يعني كتبيع لهم الهضرة الخاويه والصلاة. قلتي عندك 1800 اغنية. 1800 اغنية، وعندي السكسيات بزاف بزاف، عندي السكسيات كثر. 1800 اغنية كتلحنها، كتكتبها. كنكتبها، كنصاوبها، كنقاد. اغنية كل سيمانه؟ ماشي كل سيمانه، نقدر نصاوب حتى 3 كل سيمانه، ما عنديش مشكل انا. واش هذا فن اللي كيتصاوب؟ انا كنعرف الفنانين الكبار هادشي اللي كيعرفوا، كيدوز السيمانة عام باش كيخرج اغنية بعقلها، كيتمحن عليها وكيبكي عليها وكيسهر عليها. عادل الميلودي كيكون جالس في الفيسبوك حتى كيخرج اغنية. هذا اللي كتهضر عليه انت دابا اللي كيبيع الحرير. كيبيعش؟ كيبيع الحرير. الحرير. الحرير يعني كتبيع؟ انا كنبيع بحال كنبيع اي، يعني راه كاين الشعب. سلعه الشينوا انت كتبيع؟ لا انا نوريك الشينوا. الشعب كيبغي مطيشه وكيبغي البصله. كاين اللي ما عندوش مع البصله وعنده مع القزبور، كاين اللي ما عندوش مع القزبور عنده مع اللوبيا. انا واحد الانسان كنعطي مول اللوبيا، كنعطي مول القزبور، كنعطي مول الشيشة، وكنعطي مول هذا، كلهم كنعطيهم حاجة حاجة حاجة، يعني ما كنخلي حتى شي واحد مخصوص. هذا الشيء علاش هذا هو الامتياز اللي عندي، يعني ودائما هنا في كاين دائما الجديد. والحمد لله عندي جمهور من 5 سنين حتى ل 85 عام، يعني عندي اللي تسمع 5 سنين. كون عندك الجمهور ما كيعنيش بانك فنان السي عادل الميلودي. علاش؟ ما كيعنيش. وريني شي واحد ماشي فنان بلا جمهور. كنتكلم عليك وانا كنهضر. واش حيت كيسمعوك الناس يعني انت فنان؟ ماشي ضروري. non انا باقي انا الفنان عنده رسالة. مليون الف مليار رسالة. رسالة عندك في الكلمات اللي كتغني السي. نعطيك ما عطيني انت شي اختار اللي بغيتي شي رسالة هادفة ونبيله تربي المجتمع. عطا الله صاوبنا disque على اللي بغاو يطلقوا ما خليناهمش يطلقوا. راه هذا الشعب المغربي، حنا راه هذا هو المشاكل اللي عندنا، ما عندناش مشاكل. هذا الشيء اللي هضرنا على العسكر، غنيت على العسكر، شنو غنينا على اي حاجة، اي حاجة في البال ديالك تلقاها عند عادل في الكلام ديالو، اي حاجة. هادو هما الرسائل، ورسائل ماشي غير هادفة، هادفة و100%. هذا هو الواقع. وبامتياز. وبامتياز. سي عادل الميلودي تيخ في راسك بزاف عالمي بدون ما ماشي تيخ في راسي، انا كنقول على الحقيقة، راه هذا هو الحقيقة، راه اسمها الحقيقة في دقيقة. راه راه بزاف ديال الناس كتجيهم. واش من نيتك نعاود نسولوك، واش من نيتك كتعتبر راسك فنان؟ فنان ونص، فنان وبامتياز. هي بامتياز. ونتحدى اي فنان هنا اللي غيبان لك انت فنان، يعني الخشبة كتحكم. حنا فين عندنا المشكل؟ حيت الفنان عادة الفنان هو شي واحد كان موهوب او قرا في مدرسه ديال الفن والعائلة ديالو عائلة فنية وورث ذاك الموهبة وقرا المدارس والناس اطروه واحتضنوه. اش علاقة بهذا الشيء؟ شكون هذا الفنان اللي كتقول لي داير هذا الشيء؟ الله ودي وريني واحد اليوم واحد. لا ما عنديش، انا كنعرف الفنانين الكبار مثلا. عطينا واحد. قلنا عبد الوهاب الدكالي. دابا عبد الوهاب الدكالي واش الرسائل في الاغاني ديالو هي داكشي اللي كتقول انت؟ واش الكلمات اللي كيقول هو؟ واش لا ماشي هو اللي كنقول، ولكن الكلمات ديالي انا واصلين. انت كتمشي باش تشطح الناس اللي هادشي اللي كتقول انت في حاله. شوف كاين الغنى ديال الشطح، شامين ولا شاربين ولا شي حاجة، الله يعفو. كاين الغنى ديال هذوك اللي شامين والشاربين كاين عندهم الغنى ديالهم، وكاين الغنى دوك الناس اللي مرض اللي ما كيقدروش ينوضوا، وكاين الغنى ديال الناس اللي هما كبار ما كيقدروش يزيدوا، وكاين الغنى ديال الدراري الصغار اللي ديال وحيد الميلودي غادي العالم. كلشي عنده ال style ديالو، يعني كلشي كيسمع. الا عندك انت غير فئة وحده كتسمع لعبد الوهاب الدكالي، عبد الوهاب الدكالي راه ماشي المغرب كامل عزيز عليه. نموذج ديال عبد الوهاب الدكالي، عبد الوهاب الدكالي شو هي كبير، كنحترموه كنقدروه كنموتوا. شي فنان يدير 3 ديال الاغاني في اسبوع عباد الله، واخا تكون عبقري زمانك. هو عبد الميلودي دابا يصاوب لك 3 disques حداك دابا فاس، حنا كنهضروا صاوب 3 disques وبالطريقه اللي بغيتي وبالرساله اللي بغيتي باش ما بغيتي. طلبوا منك شي اغنية générique ديال قفص الاتهام وصافي، شي نهار تصاوبها. نصاوبها اقسم بالله تلقاو قفص الاتهام وواصله بهذا الشيء اللي كتسمع دابا، بهذا الشيء اللي كتقول لعباد الله، بهذا الشيء كامل غتقول واش هاد عادل بصح هاد الهضرة كاينه. ونعطيك ثاني، اقسم بالله تلقى شحال ديال الوقت. شوف عندي غدا الخميس، الجمعه، السبت، الحد، راني غنكون مسافر ان شاء الله الرحمن الرحيم. الاثنين مع العشية غادي نصيفطها لك. صافي. اقسم بالله. حنا غادي نشوفوا داك الساعة السي عادل الميلودي. معززه مكرمه. عندك شي صوت؟ الصورة كاينه، كاين الصوت، كاين كلشي موجود. واش عندك صوت ديال الفنان؟ الصوت ديال الفنان. واش عندك صوت ديال الفنان؟ Normal كون عندي الصوت. لا كتجعوق. لا، كاين التجعويق، كاين الغنى ديال التجعويق وكاين الصوت ديال الغنى ديال الصوت عاوتاني. حنا كنغنيو في جميع الطبقات، الحمد لله، الطبقة الصوتية كنغنيو عليهم. كتفهم شي حاجة في الموسيقى نظريا ولا كتعزف على شي اله؟ ما كنعزف على حتى شي اله وكنغني جميع les styles. ما قاري موسيقى، ما كتعزف على اله، ما تعرف تقرا جملة موسيقيه، باش فنان؟ ها انت دابا غتعصبني السي عادل الميلودي، نقول لك كلشي ديال الله، ولكن الشيء اللي كتقول ماشي هو. بلاتي، اللي قاري الموسيقى بالنسبة لي انا ماشي فنان. اه يا اقسم بالله. آه ولا بلاتي، واش انت تقرا الموسيقى تبقى تشد ما نعرف ذاك ما كيقولوا لي. واش كاين دابا شي فنان عباد الله كيقول لك ذاك؟ حيت ما عنديش معاش غندير بيه. واش انا ندير شي حاجة تكلخني؟ هذيك راه تكليخ هذيك. كيفاش كتلحن؟ كنلحن راسي انا، كنعرف كيفاش. شوف هنا باش كاين هنا باش عرفوا بامتياز في خدامه شي. انا راه شوف انت صوت لي واحد ديال كلشي فايت الشميت، هاد disque كلشي فايت الشميت اللي عندي لهم، اللي خديته من واحد المغني، كتقول الحلوة دي قامت تعجن من الفجريه. شوف فين وصلت هذه الشيء هذه. درتي ليها هادي قامت تعجن، درتيها الشميت، غلطوا فيا ونبحتك الكلاب. شيا هي هنا باش تعرف. راه شوف، راه موسيقى اللي قاري داكشي اللي كتقول لي انت، داكشي داك السورفيج ديالو، واقسم بالله ما يدير هذا اللحن هذا. وال solfège، ال solfège، المهم شي حاجه. كلشي بحال ال sol، بحال ال mi، بحال كلشي ديال الله. لا اله الا الله محمد رسول الله. السهرات اللي كتمشي لهم براسي عادل الميلودي، كتمشي لهم عن جدارة واستحقاق ولا حيت باك صاحبي وشو ديال الرشوة ودور مع هذا ودور مع هذاك باش كيدبروا عليك بريك ولا تلاقيه؟ اش دار ليك؟ عادل الميلودي الحمد لله ولله الحمد خدام بالقبول ديال الجمهور ديالو، وخدام بالقبول ديال الناس اللي كيحبوه لوجه الله بلا والو. ماشي حد سبك انت من الصاد تقول الجمهور كيقول لي؟ ما عمر شي واحد سبني في وجهي، ولكن في الفيسبوك العالم سبني. هنيئا لك اسيدي. Normal. لا، في الفيسبوك راه كلشي كيسوى. اخويا راه كندخل عندك انت كنلقى واش دايرين ليك، وكاين عامل هنا يد الله مع الجماعه، اش كيديروا لك اخويا رمناني؟ راه مصيبة كحله، ولكن راه جاري به العالم، ما عندنا ما نديروا لهم. الحمد لله. انت كتدخل به الفلوس، انا ما ندخل به فلوس. هذا هو الواقع. لا لا، كتدخل به انت، الحمد لله راك معروف ومعروف، الله يعمرك الدار. كيقولوا لنا الدراري، يقولوا لي امتى غدوز عند مع الرمضاني؟ كنقول لهم قراي، اقسم بالله عندك شعبية واعرة وعندك الناس، عندك fans زوينين، اقسم بالله ثق بيا انا. انت هذيك احلى fans في العالم. ثق بهذا الحمق اللي كتهضر عليه، هذا الحمق ثق به. حمق ومخردل. داروا كلشي، ولكن ثق بيا راه الحقيقة في دقيقه. حقيقة في دقيقه. عادل ميلودي، قلتي كتمشي على دراعك للسهره. ديما كنمشي على دراعي وانا كنقول في الشهر؟ كنسافر يعني كل سيمانه كنسافر، كل سيمانه، كل اسبوع. الله اكبر. كل اسبوع على مدار العام ما عدا شهر كيقول يعني رمضان. الا مثلا جا رمضان العام اللي فات شهر 7 8، النص ديال يعني 7 8 ما يمكنش لينا. كم سهره في الاسبوع تقريبا؟ كنضربوا ثلاثة سهرات في الاسبوع، ثلاثة سهرات راه كيجيب الله النصيب، وهذاك الشيء ديال الله. زعما ضربنا الحساب، زعما تبارك الله. يجيب الله النصيب. محترمه المدام، داكشي علاش عطاتها الفلوس انها تخبي. Normal، الا ومعاوناني والله عمرها دار الا خطا. في المغرب كتغني شويه، كدير سهرات خاصة ولا؟ كنمشي، لا كنمشي سهرات، كاين سهرات. كباريهات. كباريهات، كنمشي سهرات خاصه. كباريهات وجهك حمر زعما. لا، شكون هذا اللي ما طلع؟ عبد الوهاب الدكالي اللي كتهضر عليه، اللي كيقرا السورفيج والقيامات، اللي ما مشاش الكباريات يقول لي لا. وهذا هو الواقع، نيشان نيشان، راه كلشي مشى، كل اللي ما مشاش الكباري اللي ما تعلمش. ماشي مشكل، ولكن شهرتي عرفتي واش مع راسك. انا نمشي خدام في كباري، كندير سهره في الكباري، كندير سهره. كاين فرق بين خدام في كباري وكدير سهره في كباري، حيت اللي خدام في كباري يقدر يتخلص 300 درهم في النهار ويقدر يزكى، ولكن اللي عنده سهره في كباري راه كيخدم عين هيور ولا جوج وكيتخلص مزيان وكيجيب مع الاموال الطائلة ديالو وكيجي معزز مكرم، الحمد لله. تشجع عباد الله يمشيو للكباريات يخدموا. شوف، اللي ما عندوش خدمة يمشي يدبر على راسو، اش غيبقى جالس؟ شنو غيبقى يدير؟ ماشي اللي عارف يغني يمشي ينوض يغني، اللي كيعرف يدير شي حاجة ينوض يديرها. فين كاين المشكل؟ واش نبقى بنادم جالس ولا شي وحدين دايرك اللحية وجالسين ولا وقال الله وقال الله؟ نوض تخدم على راسك. الله العباد العبادة، قال الله تبقى تهضر في عباد الله. والعمل عباده ماشي هي انه نمشي نلعب بالدماغ ديال الشباب، والدماغ ديال الشباب راه طبيب. شوف اي فنان، اي فنان كيتسمى طبيب. اي فنان الا نقول لك اللي كاين فنان ماشي عادل الميلودي، ولا عادل الميلودي ماشي فنان. عادل الميلودي راه احسن فنان في العالم بامتياز، بامتياز عادل الميلودي. نقول لك اللي كاين. والحمد لله عندنا جمهور كبير وعريض عريض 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 بزاف، اقسم بالله. هذا هو باش عادل الميلودي كيهضر معاك في الطلاقه وتثيق في راسو 100%، لانه كيقول دائما الحقيقة في دقيقة. وهذا هو الكلام. مرحبا بالسلامة. لا حول ولا قوة كل شيء ديال الله. لا اله الا الله. اللهم نسالك رد القضاء وانما نسالك اللطف فيها. السي عادل الميلودي، اللطف فيها. قبيلة قلتي لي الفليسات عند المدام، زوجتو شي قصة حب ولا غير المراة؟ المراة تلاقيتها في la gare. المراة شنو كتهضر عليها؟ المراة المراة المدام، المراة كتقول المدام ديالي مرتي، هذيك راه كلشي ديال الله، هذيك الحياة السعيدة مع هذيك المراة اقسم بالله. تلاقيت معها في la gare، فهمتيني؟ تلاقيت معها في la gare، قلت لها عطيني النمرة، قالت لي طل معايا. ما تجيش تحرج هذا. وانا دائما انا واش غدير؟ انا رانا هكا، راه ماشي ها هي زعما قبل منا راه دازت مليون الف وحده في ذاك la gare، سيدي درت في ذاك la gare والله. ها هي فهمتيني، ضروري كطيح في شي مراة كتعجب بك، كتجيب فهمتي، كتجيبك تمام صافي. طحنا ما هذيك جابتينا تمام، جدينا قادينا صافي. حنا الحمد لله مع جوج وليدات وهي بخير وعلى خير الحمد لله. وعطيها الفلوس كلشي ديالها، كلفه بيا، كلفه بيا، لان المراة شوف تثق في المراة ولا تثق في الرجل، هذا هو الواقع. ولكن دخلنا عليك بالله، هاد السيدة ملي عندك بهاد المواصفات الله يخليها ليك ويخليك ليها، ما حشمتيش داكشي اللي قلتي عليها وكتعترف بوجهك احمر بانك كنتي كتخونها؟ محشومه. داك الماضي ديالي normal، وانا كنت صلبوط، فين عندك المشكل؟ كنت صعلوك. كنتي صعلوك؟ واش كنتي ولا باقي؟ لا لا ما بقيتش الحمد لله. شوف صعلوك؟ لا لا دابا والله العظيم لا خويا ثق بيا، داك الحلوب اللي كنحلفت لك والله العظيم اللي داير عقلي بالله، وداير عقلي بصح، ماشي تابع يعني بلا بيها بيها بلا بيها. واحد لا صافي دابا عندي اتصالات المغرب ترحب بنا، كلشي ديال الله، هذا هو الواقع. وما بقاش فيها الحال اللي اعترفتي ذاك الكلام السي عادل؟ وهي عارفه انا شيبقى فيها، هي حصلتني مليون مرة شيبقى فيها الحال، هي حصلتني عاد نعترف، هي شافتني مباشرة كيفاش غنعترف؟ هي مسكينه راه الله يسمح لينا منها صافي. لا اله الا الله محمد رسول الله. زعما كتحط راسك في شي مواقف ما هياش. فنان الرسالة النبيلة، واخا بلا سورفيج خلاها هو ماشي سورفيج، كتخرج بوجهك احمر للجمهور ديالك كتقول لهم انا وانا وانا وانا. لا هو الجمهور انت قدوة، كنعرفوا الفنانين الكبار، هذا سفير النوايا الحسنة، هذا كيدير العمل الخيري، هذا كيمشي لهذه القضية، هذا كيمشي للقضية. انت كتخرج وسائل الاعلام تقول لهم وجهك احمر ولا زرق ولا ما عتاياش، انا كنت كندير هذا الفعل، وسائل فعل الشنيع. ولكن دابا وسائل الاعلام كيبغيو الصراحة، ماشي باش كيعجبوني وسائل الاعلام، لو بغيو الصراحة نبقى نكذب عليهم. الا كذبت على وسائل الاعلام بحال كنكذب على الشعب، بحال كنكذب على راسي. كاين شي حاجة فيا علاش ما نقولهاش؟ فين كاين المشكل؟ حاجة فيا اللهم نقولها انا ولا يقولوها هما، راه normal. ولكن مأكد انك ما بقيتيش كدير دوك الفعل. مليار. لا لا كون اقسم بالله يشوفوني غادي ماشي غادي يصوروني، انا عارف. دابا هاي غادي جمعتي راسك زعما. صافي. ولكن عرفتي راه خليتها كحلة زحله ذيك الايام، اقسم بالله الا كحلة زحله. لا حول ولا قوة. اي زعما الله يسمح لنا صافي داكشي ديال الله قارض. عادل الميلودي ما مأكد انه ما شادينش عليك شي فيديو شي ما يقدروش، صورتي في شي بلاصة ما يقدروش. راه هنا فين كتنفع المراة، رجلي على رجلها المراة ما يمكنش دير شي حاجة. الوقيته اللي حبس انا بداو الفيديوهات، عاد بداو الفيديوهات. الفيديوهات قبل ما كانوش. من شحال ملي بداو الفيديوهات ديك الساعة كانوا الفيديوهات. راه كنت غنتبهدل اخويا رماني، كانوا غيبهدلوني تبهديلا، غيبان لك عادل الميلودي مصيبة كحلة، فهمتيني؟ داك الشيء ديال الله بحال الا خلقوا الله سبحانه وتعالى معزز مكرم. عادل الميلودي في القهوة داك الشيء ديال الله، لا اله الا الله. كانوا كان غيبان لك مبهدل بالبيان. ودابا ما مبهدلش بعدا؟ لا والو. دابا الحمد لله راه المراة راه شوف المراة راه رجلي على رجلها، طيارة انا وياها نمشيو لاي بلاصة انا وياها، راه ما عنديش ما ندير. صافي ما بقاتش عارفاك. صافي دابا راه باغ ما كتثيقش فيا، راه نقول لك نزيدك، اقسم بالله ما تثيق فيا، باقا عارفاني انا، حتى انا كنت كنطير، انا كنطير بالطيور. قال لي باقي كطير غير بالهضره، ال vrai لا ال vrai ما بقاش، ما بقاش. لا والو، شحال هادي ما كنتش كنهضر وسكن دابا كنهضر دابا. عادل الميلودي هو لسانك طويل. الحمد لله. كنلبس فيه 46 صباط 43 هو 46. كتخرج اللعيب دغيا؟ لا ما عنديش لعيب انا. الله اودي السي، اقسم بالله ما تلقى عندي لعيب. في الفيسبوك مضارب. ماشي مضارب، ملاجج. هادي ما سدادر. اشوف باش من مضارب، حتى شوف انا في الفيسبوك ماشي كدابز، انا كندافع على بزاف ديال الناس. علاش كندافع عليهم؟ انا ماشي اي واحد كنجي وكندافع عليه، كندافع على شي ناس اللي هما عزاز، وكنوري وكنعطيهم دلائل لهاد الناس. يعني علاش تعاير انت هاد السيد هذا وانت ما خاصكش دير؟ يعني الانسان اللي غتعاير هذا شوف غير راسك انت. كاين فنان ودير شوية القيمة على راسك، راه دايرها، تخبى شوية، ماشي كل ليلة ولا كل نهار. انا شوف عادل الميلودي يومين 3 ايام في حاله غير طبيعية، ولكن راه ال live كنديرو حيت راني خدام وكندير ال live، راه ماشي غير جالس بحال شي فنانة جالسين ما عندهم ما يدار كل شوية. خوتي السلام عليكم من مدينة ما نعرف الى هكا، ومعاكم فلان والطان والداك الداك الداك. اش من موضوع غادي تعطي؟ ما عادي علاش هكا ودار ال live؟ راه كنعطيهم مواضيع، كنبقى نهضر على بزاف ديال الناس. كاين شي حوايج انت كتهضر في السياسة، كتهضر في الرياضة. بيني وبين شي سياسة، انا عطيني شي وحده ديال السياسة. الله ودي قول لي وحده ديال السياسة. كتهضر على السي بن كيران. السي بن كيران الله يحفظه، الله يدير، الله يعمره. دابا راه دابا غيهزوا هاد القوة. دابا السي بن كيران فين يبقاو عاقلين على السي بن كيران؟ دابا ما شكل لا حكومة لا والو، ذهب الله بنوره، تيق بيا. لا هذا هو الواقع. هو اصلا السي بن كيران من ال départ ما كانوش باغيين. عندك السيد علاش كيعجبني بن كيران؟ انا ما عنديش مع السياسة، وانما بن كيران كيعجبني بداك الخرجات الاعلامية ديالو، بداك البلباله ديالو، وكيضحكني. المهم انا داك الشخصية كيضحكك. دابا رئيس حكومة على قدو عاجبك كيضحك. السؤال هذا العبد لا مالوش غايدير لي انا هذا رئيس حكومة؟ انا شحال انا شنو غادي يعطيني هذا رئيس حكومة؟ انا ما عنده ما غيعطيني. عاش محمد السادس كلشي ديال الله. انا البال ما يعطينا رئيس حكومة ولا وزير العدل ولا وزير التجارة ولا وزير الله اعلم. انا ما يعطينا انسان كنخدم بعرقي، خدام على راسي. واش هما كيدبروا لي في السهرات، كيدبروا لي في الكباريات؟ هما راه مدبرين على راسهم وانا مدبر على راسي. هذه خصها وزير يدبر. ايوا هادشي اللي في الكباريات. كل هو شوف هو وزير على راسه، الله يعاونه. انا ما وزير عليا حتى واحد، انا كنعرف غير محمد السادس بوحدو الملك ديالنا، اما اللي بقى راه ما داخلينش ليا. وهادشي علاش كنقول لك جمع لسانك شوية السي عادل الميلودي، وما تبقاش تدوي فيما لا يعنيك وداك الشيء اللي ما انا ما كندويش. هادشي اللي سمعتي دابا راه هو اللي كنقول، هذا هو اللي كيفاش كندوي. فيروميكا دويتي في بن كيران، دويتي فيروميكا هذاك راه disque في الرجاء حاليا. Normal. انا رجاوي، انا رجاوي تلبوت، انا رجاوي، انا لاعب ديال الرجاء، انا لاعب ديال الرجاء. شحال هذيك كنلعب قبل ما نكون مغني، كنلعب في الرجاء. ملي كان مرة اخرى ما نقولوش وجهك حمر، نقولوا وجهك خضر. لا وجهي خضر، انا راه كنموت، انا راجاوي ونموت على الرجاء. انا ايامات الرجاء هي الرجاء. غادي يجيب لنا دابا هذا السيد هذا بقى يتفلى. ما اللعابه ما كيترينيوش دابا، ما كيتريني حتى لاعب دابا. دير سوق راسك. علاش؟ رانا اخرى، انا ال mode ديالي انا شوف، انا نكون ديما خضراء ونطلق المراة ما على باليش، ولكن ديما خضراء. هذا هو الواقع اخويا رمضان. انا نموت على الخضراء، نحماق ونتوفى على الخضراء. ايوا دور معاهم، راه عندهم مشكل الفلوس. عندك الفلوس الخير تبارك الله. وانا كون عندي الفلوس اللي عندهم كون تبرع في شي بركة في سبيل الله، ونتبرع في شي بركة في سبيل الله. لمن؟ الفرقة راه قال لك السيد خسر رئيس. انا رئيس، الا كنت انا رئيس نمشي نبرع، ما عرفتش عندي ممكن انا باقي ما وصلتش لل niveau باش نكون رئيس. عادل الميلودي الفنان كيف قلت قبيلة خصو يدير شوية ديال القيمة لراسو، ما يبقاش يدوي في اي وقت وعلى اي حاجة وبدون مناسبة. انت كتبغي تتكلم في كل شيء، فيلسوف زمانك. واش كتقلب غير باش تبقى حاضر عند الناس؟ هادشي اللي كتقول انت اخويا رمضاني دابا. انا voilà كيقولوا بزاف ديال الناس، جاوبنا انت دابا. انت بزاف الناس كيقولوا لك انا بزاف ديال الناس كندخل غير دابا نجبد لك غير الفيسبوك ديالي، غتلقى خويا عادل امتى ال live، خويا عادل توحشناك، خويا عادل. مقصرين بك وصافي. يلا انا ماشي مقصرين بيا، مقصرين بعضياتنا. راه حنا الحمد لله، حنا انا كيعجبني الحال ملي كندخل عند les fans كنبقى ندردش معاهم. عندي ما يدير اليوم الاربع انا ندردش معاهم، الخميس الجمعة السبت حد راني خدام ما انت تنسالي الخدمة ديالي، فهمتيني، نسالي الخدمة ديالي وانا معاهم. هذوك الناس كنتوحشهم، هذيك غير يعني غير كلام. ولكن انت عادل الميلودي بطريقة باش كتغني، طريقه باش كتكلم، يبان ليا مضر بالعقليه ديال الشباب اللي كيتبعوك. وعلاش كيتبعونا الشباب ملي حنا؟ ايوا الله يعفو على الجميع. علاش انا هو تابعيني؟ اذا هما مالهم مساكن، اش كيديروا هاد الشباب هادو؟ لهذا كنت انت فنان، وعي الناس شوية، وعي الشباب شوية. راكم ما كانوش، ما كانش عباد الله والصلاة. دابا انت شوف، دابا انت كتهضر بشي حاجة اللي يعني انت كما قلتي انت السؤالات ديال الجماهير. بالنسبة لعادل الميلودي راه دائما الرسالة ديالو واضحة في اي disque، في اي حاجة، في اي غير واحد الميلودي وكبي كاسك وكاسي شرب يوم عمري بجوج، قال لي راسي ما بغا ويسكي ما بغاش الروج. اذا هذا كلامي اللي قال وبلاتي يا بلاتي، وانا وهذا الكلام دابا صوت، وهذا الكلام ما كلام ما والو ياك. وهذا ال disque هذا راه دار ضجه، دار حاله. هاد ال disque هذا اللي كتسمعوا حيد الميلودي راه دار بلبلة عالمية، راه مصيبة. واش هاد الشيء بوحدو؟ هاد الشيء هذا راه ما عجبكش انت. دار بلبلة. اين فيديو؟ الفيديو اللي خرج للصنهاجي، ولكن دار بلبلة بالعيب، دار بلبلة بالعيب. تعيبوا انا الميلودي ما دارش هي بلبلة بالعيب. حبوني الدراري الصغار، حبوني موالين الدار، وليت كنلقى نمشي للعروبيه كنلقى السيدي ديال الشريك وحيد وداك الشطحه وكلشي خدام والناس ناشطة وناس كبار وفرحانين بحيد الميلودي، ماشي طالع هذاك الكلام البذيء الرديء، هذاك الكلام المائع الرديء ما نعرف. هذاك الكلام عاجب الناس، الناس عاجبها، ما عندك ما غدير. هذاك الشيء راه كاين، لانهم عارفين عادل الميلودي هذاك راه ماشي اول حاجة غيدير، عرفوا كاين شي حاجة دير كلام فلوطار راني كونار المهم اللي ما درتش في الدار، بقيت الكاس مور كاس وعاق trop tard. هذا ماشي رسالة. في ليلة عرسك انايا بكيت، ماشي رسالة. انا مازال ساكن مسكن الغير، ماشي رسالة. هادشي كامل علاش ما كتهضروش عليه؟ كتهضروا على الحاجة اللي هي فيها مسكينه الكبي كاسك وكاسي والكا. ودائما حنا كنمشيو للحاجة. علاش حنا كنمشيو لديك الحاجة؟ عادي، لانه ديك الحاجة هي اللي تبعوها الناس بزاف، وداك الشيء راه كيأثر في العقول ديال الشباب. راه ما كيعنيش شي حاجة كتباع بزاف انه حاجة زوينة. انت فنان صاحبي، رانا فنان، راني فنان، توسخ لنا العقول ديال الشباب. رانا شوف، انا عيب عليك. شوف مذيع اماراتي كيقول لكم الان مع الفنان الكبير ما نعرف شي حاجة في شكل عادل الميلودي. ملي كتسمع اماراتي ولا مصري ولا عراقي ولا بحريني ولا مغربي ولا ما عارفش بانه الاماراتي انت سميتك وتا مغربي ما عارفش. لا عارف، انا ما عارف، والعالم عارف، الامارات عارفين شريك فاهمين، هو عاجبو القضية، ولادهم فرحانين، هذه ما عندناش مشكل. وعندنا حنا غير الدول العربية ما تنساش بان عندنا بناتنا في المغرب مجوجين تما الاكثرية. ما غتعتزلش وتجمع راسك ان شاء الله الرحمن الرحيم. علاش ما اعتزلش؟ حنا كرهناها، ما كرهناش اخويا رمضان. بارك عليك من الضلال اللي انت فيه، الله يعفو عليك والله يهديك. نعتزلوا ولا هادشي هذا ما الله يعفو عليا. واش نمشي نسرق اخويا رمضان دابا؟ صافي درتي البركة، الله يجعل. الحمد لله. دابا لا دابا دير شي تجارة، دير شي قهوة، دير شي حاجة. انا خدام كنقلبوا لشي قهوة، انا خدام الحمد لله. رانا ملي une fois غندير داك الشيء هذاك غادي يكون نحبسوا داك الشيء. دير اللحية مقاده، ما ديرش ديك اللحية لا شوف، انا شوف لان تثق بيا راه ندير 70 عام ونعجبك. 70 عام تلقاني داير طيزم. 70 عام. 70 عام. الله يسر، الله يسر، الله يسر. عادل الميلودي وقعات داكشي ديال الفيديو ديال سعيد الصناجي، انت عارف التفاصيل بوحدك، زعما زعمتي النهار الاول خارج كتدافع. normal هذاك راه لان ما دار حتى شي حاجة. راه انا فين كنقول لكم الحقيقة في دقيقة. سي شنو دار السيد عريان فيفرا العالم كيتعرى، شكون اللي ما كيتعراش؟ هادي السيد راه داروا ليه شي حاجة في شي حاجة، راه فنان ديالنا هذاك. ايوا فنان ديالنا، ولكن راه وقع مشكل. وما هاد الناس نشوفوا على الخايب ديالهم الزوين ديالهم، علاش ما نشوفوش؟ ديما سي اسماجي ولا سعد المجرد ولا راه مغاربة الحمد لله ولله الحمد. وباش عجبوني انا باش سالاو معايا المغاربة وما كلشي يتضامن معاه، ماشي غير انا كان لا قبل ما يتضامنوا مع المغاربة. انت كيفاش كنتي اول واحد خرج، الناس مشوكيين كيشوفوا داك الشيء كيقول لك اللهم ان هذا منكر، خرجتي انت بوحدك بحال باغي تضارب مع العالم، لانهم هما وكتسب وشي كلام ما هواش ولا يليق بمقام الله سبحانه وتعالى. الله سبحانه وتعالى كيطلب السترة. وكيفاش هذا الشيء ما عايش سرتي واحد الانسان وكيقول لك هو خرج بالتصريح بوحدو قال لهم خوتي ورحموني ورحموا ولادي، كيفاش هاد الناس ما يفهموش هاد الشيء هذا؟ وما يمكنش اخويا رمضان، راه لا يمكن. كيفاش لا يمكن؟ انا قلت وقيله كنتي خايف توقع لك شي حاجة انت. انا اقسم بالله الا جلستيني خارج كنقول شي حاجة والله تعرف راسي شنو كندير، وما تخافش عليا راه نعرف شنو واقع. انا فاهم، وهذا الهضرة اللي كنقول لك انا راه نقولها اليوم ونقولها غدا وفي اي لحظة وفي اي وقت من الزمان، ما عنديش مشكل. ما عندكش مشكل. شتي سناجي ولا ما شتيش؟ باقي ما شفتوش، وحشو باقي ما شفتوش. راك خدام، والله الا خدام راك في برشلونه، راه ما جينا راه ديما مسالي مع راسك الحمد لله، ديما مسالي وديما الحمد لله. شوف وخدام خدام وكدير live، ماشي ما عندي ما يدار ويدير ال live. انا راه كيطلعوا لي شي فنانة الدم ما عنده ما خدام ما ردام ومقابل عباد الله خوتي احسن جمهور في العالم. خدام اخويا خدام ودير ال live على راسك، انت عاد خارج ليها وصافي. قبل من ال live كنتي كدير فيديوهات كتبدا تسب فيهم عادي الميلودي. هادو كنسب فيهم دوك الناس اللي مدابز معاهم. وماشي حشومه. علاش حشومه؟ هما يسبوني انا ما نسكتش. راك فنان اصاحبي. ولا هما ماشي فنانة اللي كندابز انا كندابز معاهم ماشي فنان. وما كتجيش فنان الا سميتي راسك فنان على كل حال. انا ما كنبصمش ليك. فنان بامتياز بامتياز بامتياز. كنخرج في فيديو كتبدا تسب سبان داك الشيء زعما لا حول ولا قوة. انا اللي شوف اللي كيجبدني كنجبدو، انا كندافع غير على حقي. انا واحد الانسان ولد الشعب معروف، ولد الشعب كندافع على حقي. اذا انا اللي هضر معايا راني ما نتفاكش معاه، انا اللي هضر معايا نضرب، لان هكا داير. انا داك ان راك فنان خصك تبقى بعيد، داك الشيء ديال الكذوب اللي كيديروا شي فنانة شي وحدين شي فنانة راك راه ما عارفين راسهم كيخرجوا ويديروا راسهم ظريفين، ولا داك الشيء ديال الكلمين حنا ما كنعرفوش ليه. حنا كنعرفوا شي حاجة واقعية، غتعايرني غنعايرك، بغيتي شي حاجة مرحبا، يعني داك الشيء face à face ما عندناش مشكل. الغنى بوحدو، الفن حنا كنخرجوا les singles الحمد لله هذا كيصنتوا لهم. كاين اللي هذا عادل الميلودي ما عرفوش، الناس ما كانوش كيعرفوه حتى ولا كيعاير عاد ولاو كيعرفوه. مثلا راه كاين بزاف ديال الناس، اذا هاد خينا مالو كيعاير في هذا الشيء هذا. راه على هذا الشيء سولتك قلت لك واش ماشي حشومه فنان اللي كيسمي راسو فنان يتكلم بديك الطريقة، بحال اسمح لي على الكلمة بحال شي شمكار زعما كيخرج شمكار. والشمكار يدافع على حقه، راه الشمكار كون دافع على حقه نهار الاول. وكتشمكر على عباد الله السي عادل الميلودي، اسمح لي على الكلمة. normal ماشي كتشمكر على عباد الله، كتشمكر على العديان، على بوزبال. انا ما على باليش انا، اما عباد الله راه داخلين سوق عباد. علاش انا داك الفيسبوك كتلقى 25000 j'aime وكتلقى ما نعرفش شي 21000 ديال الكومونتيرات في هذا ال live هذا، وملي كتدخل في هذا ال live هذا شحال كتلقى في واحد كيعاير. خلينا الا طارتي هي شوف غتلقى واحد 5 ولا 6 هما اللي كيعايروا مزيان. وتصور داك اش كيقولوا لك، اش كيقولوا لك؟ كل واحد شي يقول السير الهضرة ما تبقى من الهضرة اللي باينة، السير الحمار وسير اللعيبة وسير تشوف هنا. اش كنقول انا؟ كنقول نجي نشوف امك انت ولا ديك النيشان. هذا هو الواقع. واش هذا دابا دخلنا عليك بالله اسلوب ديال واحد كيسمي راسو فنان كيغني في مهرجانات وطنية. دابا انت غدا نشوفوك في التلفازه دخلنا عليك بالله، واش ماشي عيب وانت كتسب مع عباد الله؟ كتشوفوني في التلفازه، هذوك في التلفازه ما كيسبوش مع عباد الله. وماشي بالعلال. والسي بن كيران رئيس ديال الحكومة كيشبع فيهم سبان. واش غازل شوني؟ ها انا مسكين، ها فنان، ماشي تا فنان، راه فنينين هذاك الشيء ديال الله. فنان مدبر على راسو، والناس الواعره اللي كتعرف التلفازه بالمباشر كاع ما كيهضروا على هذوك. وهذوك كدار بواحد اللغة راقية زوينة، ماشي سير عاود اللغة الراقية ديال التلفازه. شكون اللي عنده اللغة الراقية في التلفازه؟ راه ما كاينش ثق بيا، راه كل المعيور سبان، كلشي خدام بالمعيور سبان. ولكن راه كاين شي وحدين يستاهلوا يتسبوا ويستاهلوا المعيور، وكاين بزاف ديال الناس فهمتيني اللي هما كيهضروا هضره في الواقع، كيجيوك نيشان. هذوك الناس كيعجبوني. كاين سفراء النوايا الحسنة شي فنانين، وانت خصنا نسميوك سفير النوايا السيئة. لا انا ما عندك حتى مع شي حد، ما فهمناكش السي عادل الميلودي. لا بالعكس، انا عندي مع كل شيء. انا هو الانسان اللي عندي مع كل شيء، والانسان كندافع على راسي. انا لا الشيء اللي كنعاير راني كندافع على راسي. فنان كيدافع على راسو ماشي من حقه. انا اللي غيعايرني انا كنقول خرج فيديو، خرج تكلم واسلوب لابق وزوين، علاش كتبدا تساب؟ انا كنتساب غير في ال live، اما في الاسلوب لكا فهمتيني كنبقى في الاسلوب الاخر كنبقى نعاير هذوك الناس اللي كيعايروني. وانا راه لان حتى هذاك الفنان اللي كيعايرني انا كنعايرو حتى هو فنان، انا normal نعايرو. بحال دابا بلاتي عليا وخصني نراجع راسي شوية، هادشي اللي كندير راه ماشي ديال شي واحد. انا داكشي اللي كندير راه مسلكني اخويا رمضان، مسلكني راه مسلكني وغادي مزيان في الطريق ديالي والحمد لله، وعندي جمهور زوين وجمهور. شحال من واحد كنتلاقى من راجل كبير كيقول لي اخويا عادل انت انسان كتهضر في الحقيقة، سير كمل ما تخلي حتى شي واحد يحبسك. normal ملي تسمع من هذا الكلام عند واحد كبير، كيفاش غنتسنى انا الواحد غادي يجي يقول لي وعادل انت؟ يقول لي ما غنقول ليه انا، لا راه غير اللي عايرني غنعايرو normal عادي. راه ما تحاولش تبدل شوية عادل؟ راني نبدل اصاحبي، راني الله يعمر هضره، انا قلبي ابيض، انا راه ماشي دابا خلي قلبك دابا تبدل شوية، لبس حويجات مقادين. كيفاش ماني ماشي مقاد اصاحبي؟ وتكلم بواحد اللغة زوينة مع الاعداء والاحباب ديالك. هذا الشيء سعد المجرد الله يفك سراحو كيفاش كان؟ انت ما التخرديل اللي داير صعيبة القضيه، ولا هو اللي موكلك طرف الخبز واقيلا؟ شكون هذا؟ التخرديل. معلم دابا انت هضرتي هضر، دابا انا عايش حياة سعيدة وعاجبني راسي بحال هكا وفرحان لانني انا خدام هادشي مزيان. كيفاش بغيتيني نتبع الهضرة ديالك اخويا رمضاني ونمشي ونبدا ندير كرافات؟ هذا الكذوب نقلقش راسي. لا اذا شنو غنلبس السروال غير زمتني هذا راه كنفس شوية الحمد لله. la clim. فهمتي la clim. اذا انا كنلبس كنرتاح في هذا اللبس هذا لانه كيعجبني، وانا اصلا اقسم بالله العلي العظيم فاش لبست السروال فهمتيني في الدار، ها هو السيد معايا قلت لي راه شوف اول حاجة غيقول لي السروال مقطع، قلت له وانا فرحان يعني انا غنمشي انا ماني انا عارف هاد الجملة غتقولها لي انا خص يكون مقطع. السروال مقطع، دماغك مقطع، كلشي مقطع، لان هذه هي الحقيقة، الحقيقة ال vraie هي هذه normal. واش كاينه معاك السي عادل؟ علاش؟ انا دابا كنحط راسي في بلاصة عائلات اللي عندهم وليداتهم كيمشيو للسهره ديالك، اش غيستافدوا منك؟ هذوك الناس اش غيستافدوا؟ هذا هو اللي انت ما فاهموش، تخرج عليهم ولا انت مغني السوء ماشي رفيق السوء. شوف هذوك الناس كنعطيهم كلام، انت كتشجع الانحراف السي عادل. شنو كلام؟ دابا الناس بولادهم كي الانحراف، هذا السيد بمرته وولادو، مرته وولادو كيجيكم خدام في رمضان في فضاء الفيل مثلا في سلا، كنخدم كنشوف غير العائلات ديال بصح ناس بولادهم هنا. علاش هاد العائلات غادي يجيو عند هاد عادل الميلودي مثلا، يجيو باش لا هما كيشربوا ولا شنو كيديروا هاد الناس هادو؟ عائلات محترمه واخوانا، اقسم بالله العلي العظيم الى اخوان مسلمين، اخوان ناس ملتزمين كيجيو يسمعوا العادل الميلودي، كيجيو يسمعوا العادل الميلودي. ساليتي معايا في هذا القضية، واقسم بالله ملي نقول شي حاجة ثق بيا، اقسم بالله العلي العظيم. هذا راه كنقول لك تقليد عليك السي عادل الميلودي. تصالحتي مع رضا الطلياني ولا باقي؟ شكون؟ رضا الطلياني تصالحتي ولا مازال؟ دارت معنا رضا الطلياني. خونتي لي شي اغنية مافيوزي اللي تسميتي راسك مافيوزي، مافيوزي جات معاك. نعطيك المافيوزي، هذه اغنية ديال محمد المغربي. محمد المغربي ده كاتب كيسكن في مراكش، يعني كاتب ممتاز، هو اللي كيكتب ال style ديال دابا. محمد المغربي عطاها لرضا الطلياني، رضا الطلياني قال له ودي انا الكلام راه ما عجبنيش، انا هادشي المهم انا غناخذ كلمة ناخذ شي حاجة من هنا وغنعطيك 2000 درهم. هذا رضا الطلياني قالها لك مع المغربي، وهادشي كنقول لك انا يعني هذيك التسجيل راني لحته في التسجيل. ناض مع المغربي قال لي خويا انا ديك الاغنية ما تغنيها ليا ما والو، انا نعطيها لمغني واحد اخر. عيط ليا المغربي قال لي شوف بلاتي، قال لي شوف هاد الاغنية هادي بغا اللي كاين عاود لي قال لي بغيتك تغني ما تعطيني حتى حاجة، المهم غنيها انت ما تعطيني حتى درهم. قلت لي مرحبا صافي، قلت لي المهم هي اغنية انا غنغنيها، المهم الا خدمات لي شي حاجة راني غندير معاك مزيان. قال لي شوف انا ما بغيت حتى شي حاجة من الاخر. شديت الاغنية غنيتها طن طن طن، خدمات لي دي 6000 درهم عطيتها ليه، ما بغاش يجدك. قلت له والله حتى غتشد 6000 درهم وهزات مشى. شاري صندوق ديال البطاطا 6000 درهم اغنية لا حول ولا قوة. كيسمح لي اغنية راني اللي لحنتها، هو كتبها انا لحنتها. هذيك الاغنية هو طال فيها غير 10000 درهم، هذا هو الواقع. يعني هو منين الاخر هنا عطيته 6000 درهم، وعاد انني كسبت المعرفة ديالو الحمد لله. 6000 درهم هو كسب المعرفة ديالو، لانه حتى هذاك فنان يعني عنده كلام في الصميم، يعني كيكتب كلمات زوينة. كلام في الصميم كاع ما يتباع ب 6000 درهم الحاج، وراه كان غيعطيه ليا فابور الحاج. انا راه عطيته 6000 درهم غير plaisir مني، انا بحال كتبيعوا ما عرفت شنو هو هادشي. واش كاين شي اغنية كتسوى 6000 درهم السي عادل؟ انا راه كنصاوب مليار disque عا فابور، انا كنا راه كتسول الاغنية ب 6000 درهم وجميع الاغاني distributeur ديال الاغاني. والله العظيم وشحال انا شحال هذيك تخدم مع بوكس ميوزيك. انا واحد الفنانة اللي كنت تعقل شحال هذيك الشابة نوار، شابه حورية، شابه كان واحد كيدوزو كيديروا لهم ال spot في التلفازه شحال هذيك في 2000 1999 2000 هذوك كامل كسبت لهم. انا كنت كنكسب لهم انا اصلا بالله بسبيل الله. لا كنت تخلص من عند البوكس ميوزيك، كتخلص وكاين كتخلص من البوم. البوم كندي فيه 12000 درهم. شحال الوقت كتكتبوا؟ ذاك الساعة في الاستوديو كنقول يلاه ندي مع المغنية في الساعة. انا شوف الحمد لله الراس عامر وفيه طباق على كل لون. انا هذا نتسنى كلام ديال الله، ربي عاطيني داك الشيء من الصغر الحمد لله. يعطيك اللي عطاك السي عادل الميلودي، زعما تكتب البوم في الاستوديو هكاك شارب عليه قهوة، راه صعيبة القضية. راه هادشي اللي كتقول لي راه normal كيبان لك انت، ولكن انا عندي الشهود، عندي الشهود محاضرين. اذا غتكون شي حاجة ديال كور وعطي. لا ما كاينش. هذا نعطيك disque دار ال buzz، ها هو مشيت غير في الاستوديو كتبته اقسم بالله ما فكرت ليه ما والو. هو ديال الديوني العسكر، الديوني العسكر. يعني هذا كلام ما غادي نقول لك، راه ما نتحدى اي فنان مغربي غنى على القوات المسلحة الملكية. انت درتيها؟ درتها وداك ال disque كامل تكتب في ربع ساعه. disque على العسكر في ربع ساعه. ودار ال buzz، دار الحاله. زيرو ميكا تكتبات في 10 دقائق، ورا اللي كان جالس هذا السيد. 10 ديال الدقائق. الله اكبر. زيد شويه غتقول لي شي اغنية تكتبات في دقيقه. لا ما كايناش، انا باش تخمم دقيقه، 10 دقائق يعني داكشي بالزربه بسرعة فائقة صافي. كتدخل كتمشي في الاستوديو اللي كاين طن طن، كنقول طلق ليا داك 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 طن طن طن، الراس عامر. كتصاوب disque كتخرجو كيخدم buzz، وهو حاجة disque 30,000 عام وكيخرجو شاري في 6 المليون، وفي الاخر ما كيدير ليه حتى حاجة، وخاسر عليه مليار ديال الفيديوهات، وخاسر عليه ما نعرف، وفي الاخر ما disque ما والو. اذا وانت في ربع ساعات خرج disque يدير البلبلة بلغتك. اما انا الا بغيت نصاوب هاد ال disque اللي كتقول لي انت ديال هاد الفنانين الكبار، فهمتي شحال تقام لي disque؟ 20 مليون. 20 مليون ماشي غنولي عالمي، راه انا غتلقاني خدام كل سهره تلقاني في المريخ. ما جربتيش دير les vidéo clips هكا زوينين ويدوزو حتى انت في روتانا وقد الكليمات شي شويه؟ هاد مافيوزي دوزو انا في روتانا لله الحمد، دوزو انا في روتانا. هاد مافيوزي ياك مافيوزي الكلام بالشكل وما نعرف دوزاز في روتانا. روتانا دازت غتدخل انا الناس ديالو عادل الميلودي في روتانا، غيبقى عادل الميلودي مدوز ديال المافيوزي في روتانا، وال single ديال روتانا معزز مكرم ودايزين ضاحكين لاعبين. لا اله الا كاين المشكل باش عرفني فنان. المشكل في الجمهور اللي كيسمع ليك السي عادل، هذاك الجمهور، والمشكل فيك انت اللي كتعطي. جمهور ذواق ماشي اش كيتذوق. اقسم بالله الا جمهور ذواق وعارف شي. انا ملي غيتفرج في هذه الحلقة الجمهور هذا ثق بيا وعلى يقين غيقول لك عادل انه على صواب، على صواب، على صواب. اغنية في ربع ساعة، اغنية ب 6000 درهم في ثلث ساعة. هذيك 6000 درهم غير انا لان الاخر حقرو عطا 2000، عطا 2000 درهم. اما انا فهمتي الجوا في الجوطيه انتوما. هذا هو، لا حول ولا قوة الا بالله مصيبة العظيم والله. ولكن هذه بهدلتوا الفن السي عادل، plaisir منه راه هو اللي بهدلوا الفن، plaisir من فهمتي، plaisir مني كندير مع العالم مزيان انا. هذا هو الواقع. اللي كيبهدل الفن هما دوك الناس اللي كيمشيو يبقاو ينصبوا على اصحاب الكلمات، وهذوك ماشي فنانة كيبانوا لي. انت فنان ذاتي كتكتب، الحمد لله كلشي الراس عامر وفي طباق على كل لوان وما عنديش غرام ديال المشكل. اما دوك الناس كاملين هذاك البلبال الهضرة، يشري disque، شري لحن، شري des studios، خسر على راسو مليار، وفي الاخر كيتسنى عاوتاني شكون يكتب ليه disque واحد اخر. هذاك باش يتسمى فنان. وانا لا، مرسيل خليفة فنان، هذاك كيكسب راسو. احن الى قهوتي. وزعما ما خصك كاع تدوي عليه بحال هذا، خاصك ما تدويش. علاش؟ هذاك راه بعيد عليك السي. لا مالي انا ماشي مستمع، حتى انا راه عزيز عليا داك السيد، انا لا مالي ما علاش بعيد عليا، انا عزيز عليا كنموت على داك السيد، داك الفنان واعر. كيعجبك مارسيل خليفة؟ كيعجبني مارسيل خليفة. كتمشي تغني في ربع ساعة، كتكتب في ربع ساعة داكشي اللي قلتي دور هادي. ولكن هاد الغنى ديال مارسيل خليفة السي رمضاني حاليا ما خدامش، ما غايب والله ما شربت الزلافه ديال البصاره اقسم بالله. سير دابا لا هو ولا كلثوم ولا عبد الحليم، سير دابا هاد شي بلاصة بقات تغني لسه فاكر، يبقى يديروا لك فهمني يعني. ادخل والو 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 اضرب ضروب طنا كلشي دايرة. هذه هي البلبلة اللي درتي. ولكن راه بالبلبله بنادم راه قراب، راه كاين. شوف نتحدى شي واحد مرتاح في حياته، نتحداه، نتحدى شي واحد يقول لي انا مرتاح، حتى واحد ما مرتاح، كلشي باغي يفوج، كلشي باغي يفوج. وانت كتفوج عليه؟ انا كنفوج عليه. اذا انا نستاهل اي حاجة زوينة، حيت انا كنفوج على الناس عادي، باش ماشي من حقي. وتعلق اخويا من صافي، كل واحد كيتعلق من كراعك تماما. ثلاثة ديال الاسماء غتكلم معاهم او عليهم السي عادل الميلودي، ومن الافضل تكلم معاهم مباشرة. سعيد الصنهاجي اش تقول ليه؟ خويا حبيبي نموت عليه، واللي قال فيه شي حاجة انا ماشي معاه. سعيد الصنهاجي جولة رجوله من الطفولة، نموت عليك خويا سعيد الصنهاجي. زاد الاسم الثاني سعد المجرد. سعد المجرد انسان الله يعمرها دار، مؤدب مخلق، زرفوه. الاسم الثالث عبد الله الداودي. عبد الله الداودي، عبد الله الداودي، عبد الله الداودي ما عنديش معاه. صافي صافي ما عنديش معاه، وما ما ما ما, ما نقول عليه حتى شي حاجة، لان ما بلا ما يستاهلش، وانما انا ما عنديش معاه. ما عندكش معاه. هل لديك اقوال اخرى عادل الميلودي ولا نغلقوا المحضر؟ ليست لدي اقوال. كتبصم؟ نبصمو بصمة عالمية بجوج يدين ب10 يدين، ما عندناش غرام ديال المشكل. إذا نغلقوا المحضر والحكم كيف العادة للمستمعين والمشاهدين. شكرا عادل الميلودي، شكرا كريم نيتسي، هشام بوزروال، مريم صلاح. رفعت الجلسة. مرحبا، كلشي ديال الله. كنتسنى الاغنية على قفص الاتهام. بربي تتني تلقى باش تعرف الحقيقة ديالي في دقيقه.